لي قارب في البحر روحي أبحرت معه كفاي مجدافاه والعينان قنديلاه والأضلاع أضلعه تتدافع الأمواج ضد مساره وأنا بنبض القلب أدفعه. لا جدتي تروي الحكاية والقصائد لا تحيط بما جرى يتثاءب التاريخ في هذه البلاد كأنه مل الحكاية كلها مل الدم المسكوب من جيل لآخر والرجوع القهقرة. هل كل هذا الموت يخلو من قيامة؟ وهل المرجى ضاع ضيعة خاتم في الترب أم أنا سترشدنا علامة؟ وهل المسافر مل أخطار الطريق أم أنه مل السلامة؟ لي قارب فيه الرصاص وفيه ملاحون مصطرعون فوقهم النجوم كأنها موتى وحولهم الرفاق الميتون كما النجوم ويجيء بالأخبار راويها فأفزع قبل أن أصغي له أو أن يقول. تلد الحوامل ثم تدفن ثم تشهق فرحة بوليدها وتعود تدفن ثم تدفن ثم تدمن حزنها جيلا فجيلا. وأكاد أسمع دمع جدات فقدنا الصبر يهمس مرهقا صبرا جميلا. وأنا محاولة البقاء وكل ما حولي يحاول أن أزول. وطني سماحك لم أصل في موعدي الموت أخرني قليلا. قل إنني جمر المواقد في شتاء الله غطاني رمادي وأنا عناد فاجع وأنا عيون أجل التاريخ دمعتها وعلمها التيقظ في الظلام. أنا حارس الصحو انتبهت من الفطام إلى الحطام وأنا ختام هزائم العربي. قل إنني المجنون أبصر موت حلم رائع وأواصل.